So good. تعالوا نسوي ريوق من الخبزات مالتي. كلش أشعر بالسعادة من أسوي الخبز مالتي، لأنه أعرف شنو استعملت. طبعا اللبنة ماكو diet، فراح أخذ هاي وأني آكل توستاية واحدة. أعتقد هاي اللبنة هواية أني حطيتها، فكفاية هاي وزيادة علي لأنه مو diet. بعدين أني خالطة هنا زيت وزعتر. زيت الزيتون اللي أستعمله هو زيت زيتون الكورة، لبناني وكلش طعمه طيب. وحطيت طبعا الزعتر، منو ما يعرف الزعتر من الأردن، الزعتر الفلسطيني يجنن، طبعا مو كله أكيد. وبالطريقة هاي ريوقي جهز، ولأني راح أطلع ف راح أخذ هذا الغطاء، راح أتريق على السريع. So good.